بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم सूरह निरोध मक्की है। इसमें 22 आयतें और 1 रकू है। वस्समाइ ज़ातिल बुरूज वल्यौमिल मऊद वशाहिदिन वमशहूद क़ुतिल अस्हाबुल उख़्दूद النار ذات الوقود إذا هم أبيها وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب النار إن الذين كفروا بالصالحات لهم جنة تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه ما يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد قالوا لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود وللذين كفروا في تكذيب والله ورائهم مجيد بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ عالم سماعين تلاوة سورة निरोध की इसमें कोई गलती हो तो अल्लाह ताला माफ़ फरमाए और पढ़ने सुनने वालों को अल्लाह ताला